breaking. Took a second, I'm freaking it out. Cause I wasn't trying to trust you, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. جماعة الشركة اللي خلتنا نطلع بهدول الباراشوت وهيك ساعدتنا كثير، فلهيك رح احط لكم حسابهم هون. اللي مهتم يروح لعندهم ويجرب التجربة اللي جربتها انا، ما راح تلاقوا احسن من هدول، فبالتوفيق يا جماعة. تحدي بيني وبينكم، اذا وصل اخر فيديو نزلته على اليوتيوب 200,000 تعليق من هون لبكرة الساعة 2 الظهر، رح انزلكم صور بكره الجداد اللي وعدتكم فيهم من زمان، وراح انزلكم بوستين بهالاسبوع. فيلا تحدي، الكل يفجر ونشوف كل مكان بركي نطلعوا ترند. الخير كمان تكون هون box. احكوا لي عن تصوير الكاميرا الجديدة، احكوا لي شلون دقتها، شلون الصوت، شلون كذا، احكوا لي هون كل التفاصيل ممكن اطوركم اياها لحتى اسوي لكم محتوى اقوى ان شاء الله بالايام. واحكوا لي بنفس الوقت كيف محتوى الفيديو اليوم واللي جاي رح يكون محتوى اقوى كمان. جماعة مشان الستوريات اللي راحوا، ابعتوا الستوريات اللي حكيت فيه عن الحملة لرفقاتي. اي واحد بتعرفوه انه هيك رفيق ابعتوا له ال story عشان ما يتحجج. الله يبارك فيكم يا رب. بالمناسبة رح احط لكم حساب نور كمان، بدنا نوصله المليون ان شاء الله. من كل واحد مو متابعه فوت على حسابه، هذا حسابه الجديد، تابعوه خليه يوصل المليون ان شاء الله.